الغبرة راهي في الديار داخله علينا، الذراري نضروا في الديار الداخل، راك تشوف كل شيء راه حاضر بان. من بين المشاكل هو الطريق هذه وينا اللي تؤدي للمحجره، هذا الطريق تاع ال carrière راهي كتلتنا الغبرة، راه chaque fois نبلعوها يقول لك ça y est c'est bon، غادي نرشو، غادي نديرو tapis، غادي نديرو كذا، نديرو امور، والو. حنا نطلبوا من سيدة الوالي تشوف لنا المشكل هذا كما يقول لك وتاخذه بعين الاعتبار. اتفقنا به يديروا تعبيد الطريق هذا ما يكونش الغبار، وراهم خدموا جزء منه وجزء مازال ما كملش، غادي ان شاء الله في المستقبل غادي نعاودوا كيفاش نتصلوا بهم باه يكملوا.